انا راح اتفحم صدق، والله راح اتفحم. اليوم راح نجرب الشبس انتاج المحلي، صنع عراقي، السينما العراقيه. هذا الشبس بالجبن، هاي بنكهه الشواء يعني شوي، وهاي بالملح والخل. التصميم مالته كلش حلو بس سعرهم غالي. بالاضافة الى الشاميه، الشامية السينما العراقيه. كل كيس من ذني سعره 2000 دينار. شعجب ما بيه هدايا؟ ولا دور بلكي تلقى لي هديه. ما بيه هديه، بس يقولون صحي. الملوحة مالته زينة، يعني البروتينات 4%، الدهون 5%، السعرات الحرارية 90%. جربنا الشامية، كلش طيبة، يعني طيبة بس عادية، يعني ما بيها نكهات. هاي بالنسبة للشامية. جرب هذا، عبالك اكل امريكي. شكله، شوف شكله هيك شوية مدبدب. خلينا نجربه. خالي من الدهون، هذا لاهل الرجيم، لاهل القاعات. هذا خلي لك طعم كلش يعني باهت، يعني تاكل عبالك ما كل شيء، يعني ما ياثر عليك بالدهون. اهل القاعات. نجربه بنكهة الشواء، هذا مال الشوي. شوف ياها طيب واحد بيهن. هذا ريحة فحم صدق، والله ريحة فحم، بس الطعم مال هذا طيب، بس الريحة ريحة فحم. شلون خلوا ريحة الفحم ما ادري. الكمية نفس الكمية تقريبا. بقى عندنا نكهة الجبن. بطعم الجبن بدون دهون. تقييمي إله من ناحية الشكل، هو أكثر شيء يجذب به التصميم والشكل والحجم والهاي، 10 على 10. من ناحية الطعم يعني هو خالي من الدهون يعني شلون أقول لكم، يعني بس لأهل الرجيم، لأهل الدايت ولا الرجيم. السعر غاليات، يعني أنا واحد 4 على 2 8000، يعني إذا واحد عنده 4 جهال ب8000 يجيبوه يوميا. أما بالنسبة للطعم هذا طيب شيء شفته ابو الشواء، بس بيه ريحة فحم. ذوقه لا طيب. اللي مجربه كتبوا لنا رايكم بالتعليقات، شنو رايكم بها؟